بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. طيب جميل ما شاء الله بارك الله أحسنت. وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. حياك الله يا شيخ، حياك الله. اللهم زد فزد. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. ما شاء الله. وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. ما شاء الله بارك الله يا شيخ. نعم الجمال. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. جميل جميل جميل. نعم الجمال. طيب. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. نعرة التكبير، نظام قرآن، إعجاز قرآن، قارئ عيدي شعبان، نعرة التكبير. طيب ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وجهك يا صاحب النغمات، ما شاء الله. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.